سيدة الأمير خالد الفيصل للملك سلمان بن عبد العزيز. سيدي يا قائد عاصفة الحزم، أدهشت وأذهلت، وعلى الله توكلت، وبعد طول غيبة أعدت للعرب هيبة. أيها الملك العظيم في البلد الكريم، أهلا بك أملا، أهلا بك عملا، أهلا بك رجلا، يا رجل الساعة في زمن يتحول، سر بنا نحو العالم الأول، لا مكان لنا في الثالث نتجول. أنت لها يا ابن مؤسس الدولة، أنت لها يا صاحب الجولة والصورة، كنت في الإمارة رمزا ومجدا، وأصبحت في الملك عهدا ووعدا. لقد كان لمكة عند أبيك مكانة، أودعها أبناءه أمانة، فكنتم ولا زلتم خير من حملها وأخلص من حفظها. مرحبا بك عدد ما أذن مؤذن مكة، وعدد ما ارتمت موجة في حضن جدة، وعدد ما قبلت نسمة في الطائف وردة. أيها القادم من مجد الزمان، أيها الجالس على عرش المكان، أيها السلمان الإنسان، يا خبرة الملك ممن ملك، أعبر بنا سطح الفلك، أنت لنا ونحن لك. الكويت والسعودية دولة واحدة ومصيرنا واحد، وبكرة غدا إن شاء الله نتشرف بزيارة الملك سلمان بن عبد العزيز ملك العزم وملك الحزم. نستكمل أخبارنا.